على سلامتكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. راني في تليفون عبرت لكم ننسى روحي نهضر مع الضيفه تاعي، قلت لها ما تبطايش باش نبداو نطيبوا كيف كيف. اليوم واش رانا رايحين نطيبوا؟ دوك نقول لكم. قبل ما نقول لكم واش راني رايحة نطيب، نقول لكم l'invitée تاعي اليوم، نعطيكم des indices عليها. L'invitée تاعي تلعب guitare، ترن، عندها صوت حنين وشباب، وعلى بالكم بلي كان نحب الموسيقى. واش تقولوا فيها؟ يعني بعثت لها message قلت لها رواحي ديروا الطابليه تاعنا ونروحوا نبداو نطيبوا. واش جبت لكم اليوم؟ راني دايتكم خمومي. هيا هيا، وين؟ لا لا، ولا اللي يدير باذنجان معناتها راح يدير. لا لا، راني دايتكم la Grèce. رايحين نديرو des aubergines farcies à la grecque. La Grèce معروفة، la Méditerranée، السخانة، الخضر، الفواكه البنينة الطازجة، وكل واحد فاش يطيبها. La recette تاع اليوم نحبها بزاف parce que نخرجوا شوية من les recettes ديالنا تاع كل يوم. واش نسحقوا فيها؟ نسحقوا فيها الباذنجان. راحوا تشوفوها، شوفوا شوفوا شوفوا، دخلتها لل four، شرحتها، درت لها ملح، فلفل الكحل وزيت زيتون وشوية تاع العكري. هاي لي بعتها 45 دقيقة حتى ولات هكذا. وعلاش؟ Parce que دوك تشوفوا واش ندير لها. Donc الباذنجان تاعي قلت لكم بعتها لل four. عندي هنايا شوية تاع بصل، شوية تاع ثوم، viande hachée، طوماطيش و coulis de tomate. شوفوا ب les moyens تاع الدار نقدروا نخرجوا une très bonne recette. Mais اليوم رايحين نريسبكتيو la recette sauf ال fromage. هنا في ال fromage هما يديروا la feta. Les Grecs يحبوا بزاف la feta، c'est نوع من انواع تاع les fromages. انا جبت لكم الشيدار باش كامل كاع نقدروا نشريوه في الجزائر ويجينا بنين وفي متناول الجميع. La recette كيفاش نبداوها؟ نبدا نحبس من الهضرة parce que راني نهضر اكثر من نطيب. نبداو ناخذوا مقلة، مقلة، يا هاي جيبوا مقلة تاعنا شعلوها. الغنايه تاعي اليوم، الغنايه l'invitée تاعي تغني والمقله تغني. Donc نديروا مقلة. نعرفوا باللي كامل تاع la Méditerranée يحبوا زيت زيتون، donc نروحوا نطيبوا بزيت زيتون. نقول لكم زيت زيتون اللي نخدموا بها اللي هي l'extra vierge. وعلاش؟ ما تكونش فيها ريحه قاطعه بزاف وما تكونش فيها le goût prononcé. Donc نديروا un filet تاع زيت زيتون هكا، بسم الله عليه، قيس زوج مغرفات تاع حشا معمرين مليح. تاك شوفوا باذنجان ما حبيتش نديرها معاكم parce que شكون ما يعرفش يشوي باذنجان، شكون ما يعرفش يدخل باذنجان في ال four؟ على بالي باش طارتكم نتوما كامل تعرفوا. Donc وجدتها باش نربحوا وقت. نتوما تانيك في الدار زعما la veille حبيتي ديري هاد la recette، جوزيها في ال four في الليل، فيلميها باش تجيك سهلة، حطيها في فريجيدير ولا حطيها في un endroit ما يكونش humide بزاف. غدوه من داك au lieu تقعدي تسناي فيها 45 دقيقة ولا تكون لك واجدة تخدمي بها مباشرة. Alors ناخذوا الزيت تاعنا، نروحوا نديروا بصل هكذا، نديروا البصل bonne quantité، نروحوا نديروا الثوم. شفتوا هاد les recettes حنا الجلبانه، واخا الجلبانه واخا نطيب لكم جلبانه، حنا je suis capable دوك راني قاعدة نجبد شوية جلبانه نديرو شي حاجة. حنايا la Méditerranée هادوما كامل البلدان en général معروفين باللي نحبوا la cuisine اللي فيها الطوماطيش، اللي فيها البصل، اللي فيها الثوم، اللي تكون كيفاش يقولوا منكهه بنينه. شوفوا الثوم هنا نقطع فيه عشوائي، peu importe parce que la recette تاعي من بعد رايحة تكمل في ال four، وانا نحب الثوم كي يكون هكذا كبير. تاك نروح نخليه مع البصل. هذه قطعتها grossièrement. تاك مع الوقت عرفتوا وراكم تعرفوا باللي كبايه ما تحبش طيب compliqué، تحب طيب بنين شباب et surtout اللي سهل عليكم. Après على بالكم باللي من داك يجيني هذاك شوية هبالي وين نعطيكم une recette من الاول للاخر تكون شوية فيها خدمة كي تستاهل، mais la plupart du temps نحب نسهلها عليكم ونسهلها علينا كامل. على بالكم دوكا de nos temps نسا راهم يخدموا بزاف، الدراري الله يبارك يكونوا كامل في الدار هكذا، ماشي ساهل تقعدي طيبي لهم شحال 4 سوايع وانت واقفة في كوزينه. ماذا بيا نديروا لهم حاجة صحية بنينه شابه visuellement، على بالكم بال visuel يلعب دور، et surtout تكون صحية و fait maison وما تاخذ لكمش الوقت. هذا هو le but. Donc هنا توم بصل، نروح نديروا شوية تاع الملح. روح ندير لك هذيك، تشوفوا كيفاش نديروا الملح، ديروها ولا ما ديروهاش؟ انا ما نديرهاش انا باش ما نوسخش حوايجي. شوف تدخل الضيفه تاعي تحكي عليا. هاي نديروا شوية تاع الملح هكا، très bien. هنا ديروا واش حبيتو، عكري، كركوما، du cumin، le goût اللي تحبوه نتوما ديروه. واش نروح ندير؟ عندي فلفل كحل تاك وعكري. لا. شوف كيفاش راهو يدبال هذاك توم، malgré كبيره. هنا نقولوا لها كي يكون توم هكذا في bonne quantité تاع زيت نقولوا l'ail confit. Mais l'ail confit راح ندير لكم une recette، سمعوني مليحه. L'ail confit نديروها avec du beurre et du persil. سمعوني مليح، هادي فوق خبز الدار ولا فوق un pain fait maison ولا un pain grillé، juste هكذا سخون من الفوق، بنه. نديروها. Donc نديرو شوية تاع العكري ديالنا، تاك فلفل الكحل هكذا facile. وهنا واش نروح ندير؟ شوفوا معايا، نحكم الباذنجان تاعي هكذا نخويها. Donc نروح نفيديها غير بشوية هكذا، je gratte هكذا تاك، روحوا معاها غير بالعقل تاك. كاع واش خويتو نحطو هنا تاك، ونعسل هيكا باش ما يشدليش البصل والثوم، ردوا بالكم. Hop، entre-temps هنايا واش نروح ندير؟ ندير طوماطيش تاعي باش ما نخليش هاك. Voilà، recette سهله. وهنايا la même recette تقدروا ديروا plusieurs garnitures. انا راني عمرت ب la farce، دوك تشوفوا باش حنعمر. Déjà بيعت روحي، déjà قلت la farce، دوك تشوفوا. Mais هنايا واحد اخر par exemple يكون البارح طيبتي الروز، بقى لك شوية تاع الروز، je sais pas انايا بقى لك شوية تاع الروز، احكميه اخدمي به هنايا، ديري له bonne garniture وعمري به. تاك هنا ناخذ l'aubergine تاعي قطعها هكذا grossièrement هكذا تاك تاك تاك. هنا soit تحبوا تجوزوها dans un hachoir، d'accord، ترحيوها باش تجيكم كامل شغل une purée، soit تحبوا تخليوها كبيرة هكا نتوما وما حبيتو ديروا. واش ندير هنا؟ نروح directement نديرها بسم الله فوق طوماطيش تاعي هكذا. سهلة. واش ندير؟ على بالي بليك ما نتوما تعرفوا راكم شاطرين. هنايا هاد الباذنجان نزيد نخليها تشبع وتدبل مع البصل والطوماطيش تاعي والتوابل، نزيد لها شوية تاع الملح parce que l'aubergine elle est fade. هنايا نقليها معاها هكذا. ناخذ مقلة واحدة اخرى، واش ندير فيها؟ Tout simplement هنايا هادو كاع خلاص راني كملت. ناخذ هاد اللحم مرحي نجوزو فيه مقلة، ملح فلفل الكحل، نقليه معاهم. واش تقولوا فيها؟ انا ندبل هادي، نحمر la viande hachée تاعي ونعاود نولي لكم باش نديرو مونتاج ونبعثوها للفوق ونستناو الضيفه اللي مازال ما جاتش. À tout de suite، بلاكو تزابيو دوك نولي لكم. كما قلت لكم viande hachée حمرتها وعاود زدتها على la farce هذيك اللي كنت موجدتها، اللي فيها الباذنجان، فيها البصل، فيها الطوماطيش، فيها الثوم، الملح والفلفل الكحل، وقليتهم بزيت الزيتون. هنايا يا اخي دائما نقول لكم كي تكون عندي طوماطيش بزيادة في الدار نوجد des sauces tomates ونخليهم في ال congélateur، هذيك الصلصه تاعي. وعلاش لا؟ شوفوا انا نعطيكم des idées وانتم ديروا كيما حبيتوا. هنايا هاد la sauce شحال بنينه، نقدروا نديروها في ال fond تاعنا من بعد نعمرو، ولا كيما انا اليوم مانيش حابة نديرها تما، رايحة نزيدها directement. هاد la sauce نديرها في la viande hachée، ما نكثرش باش ما نبحرش le goût تاع الباذنجان هادي كامل واش طميت هكذا. Voilà، هنا c'est très facile، نبداو نعمرو. وهنا على بالكم راهي قريب c'est un plat complet. شوفوا عندنا الباذنجان، عندنا اللحم، عندنا الخضرة، عندنا كلش، نقدروا هكا on peut la servir avec une petite garniture. وحنا جوزناها. بسم الله، نحطها هنايا تاك ونبدا نعمر. ناخذ مغرفه صغيرة زيت على الطوماطيش، يلا بسم الله هكذا تاك. ولا حبيتو زعما واحد يحب يدير la farce تاع les légumes وحدها ومن الفوق يحط viande hachée يقدر، ولا تحبوا تخلطوا كيما انا درت كلش à la fois تقدروا تخدموا une sauce béchamel، les sont fans de béchamel، تقدروا ديروها من الفوق تجي شابه تانيك. نتوما والاذواق ديالكم، دائما نقول لكم الكوزينة فن وتفنوا فيها كيما حبيتوا. اليوم درت les aubergines à la grecque اللي عيطوا لها بابوتساكيا، ما على باليش لا برونسيتها مليح، l'essentiel فهمتوا هكذا. واش تقولوا نروح نديوها لل four؟ ها نروحوا ايه لا لا هيا روحوا معايا، يلا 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 يلا. نشعلوه نديروه 200 درجه باش يتحمر parce que كلش طايب، نخلوه برك يغراتين ونخرجوه. نزيد نوري لكم، نزيد نزوخ عليكم شويه، اي ولا لا؟ هاوليك ساهل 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 وبنين. هكذا tac، الباب غادي يصوني، يلا نحل. النهار اللي جبت مالي صحيت من هم وخفت ما نرضيك، خطبتني وقبلوا بيك، الفرحة كانت بين عينيك، معاك نعيش في هنا وربي يحفظنا، معاك نعيش في هنا وربي يحفظنا. في اليوم اللي تلموا الأحباب ما صدقت الفرح وتولويلات، صدرت كيما في العوايد الفرحة في عيني وسالت دمعات، معاك نعيش في هنا وربي يحفظنا، معايا تعيش في الهنا وربي يحفظنا. يعطيك الصحة نوال، merci beaucoup. Chanson sentimentale. Oui، على الزواج، على العشرة. العشرة. نوال مرحبا بك. الله يسلمك، نورتيني. شكرا للاستضافة، يعطيكم الصحة. الله يسلمك، وقاعدة كيما هادي و la guitare. الله يسلمك. قلت لكم بلي l'invitée تاعي هايلة، شفتوا شحال حنينه، شحال ثقيله، شحال رزينه، وزيد d'une belle voix من الفوق. نوال مبارك، مرحبا بك encore une fois وشرفتيني. راكي معايا لعبتي لي un joli morceau، واش تقولي فيها؟ نقولوا déjà شوية المشاهدين c'est qui نوال كاين، انت عندك جمهور ويعرفوك، سيدي عارفين الناس اللي ما تعرفكش. ما c'est نوال مبارك، chanteuse من صغري. Voilà. وخرجت البوم المراسم في 2015. Oui. Voilà، ما باش est-ce que تعرفوا لا زهو اللي نسماتو نجماتو خلواتو، زهو الروح في القلب داهنا دم يرتاح البال، سر الفن رقاتو معناتو ختماتو. الله يبارك، on se lasse pas. ربي يحفظك. والله يعطيك الصحة. Et du coup نوال مبارك، واش يدير en ce moment؟ Je suis en train de préparer l'album جديد. الله يبارك، ça c'est bien. Voilà. سناوه. ان شاء الله. سناوه. خرجت deux singles mais. Une passionnée. نحب الموسيقى. نحب الموسيقى، c'est انت تحبي الموسيقى وانا واش نحب؟ طياب. نحب طياب الكوزينة، نحب ناكل aussi. انا تاك نحب ناكل، نحب نطيب. واش تقولي فيها؟ لو كان نروحوا الكوزينة ديروا لك حاجة حلوة parce que انت حلوة. ربي يحفظك. يلا نوال. On y va. هيا التليفونات. Oui. ما تنساش التليفون تاعك. Oui oui. ناكلوا نطيبوا نصوروا. Oui. نبداو ال questionnaire تاعنا مع نوال. خلينا ندخلوه الكوزينة. شوفوا صح، هي راني نجيب ضيوف des artistes، des journalistes، من كل حاجة راني نضيفهم هنا عندي. بصح انا le but تانيك منها نعرف عليهم وانتم تعرفوا عليهم، والحاجة الثانية ماذا بيا ندخلهم للكوزينه ونشوف les compétences تاعهم. نوال واش تحب طيب؟ قولي لي. انا نحب نطيب le salé. المالح. مالا اليوم راني حنطيب لك الحلو ونعطيك les ingrédients تاع الحلو. اليوم راني حندير لك un cake il est hyper bon بالقارص. نحب القارص. تحبي القارص؟ Voilà. نحطو في كاع les gâteaux. C'est vrai, c'est très bon، ينكه ويمد بنا. Donc on va faire un cake au citron ورايحين نديروا له un glaçage gourmand ب les amandes effilées، chocolat blanc، amandes effilées، بزاف بنين ما يخلعكش. Chocolat blanc يموت عليه وليدي. Ben voilà. Il adore ça. تحب شوكولا؟ دوك تعاودهولك لك ماماك، تعاوديه له. نعاوديه له. ها ben très bien. الضيفه تاعي اليوم دخلت تغني وفرحانه وحبيتها بزاف، وكي قصرنا قالت لي انا ما طيبش بزاف sucré، مالا قلت لها ندير لك une recette اللي رايحة طيبيها معايا. واش نسحقوا في la recette تاعنا؟ نوال راح تجيب لنا البيض، نسحقوا 4 حبات بيض، نحطهم هنا. دوك نعطيك un saladier. D'accord. هاكي نوال. صح. نجيب لك هدايا. نوال رايحة تخدم اليوم معايا، non seulement تغني وتزيد تخدم. Alors نديروا 4 حبات بيض، 260 غرام. تاع السكر، اكتبوا parce que الكيك هذا رايحين تسحقوه. 260 غرام تاع السكر، 65 غرام تاع la crème liquide، 65 غرام تاع la levure chimique، نديرو فيها la vanille وتحب القارص، ونزيدو 200 غرام تاع الفارينه. تبعتوني ولا لا؟ لا، قولوا لي واش نسيت. الا تبعتوا على بالكم بلي نسيت حاجه. واش نسيت؟ La matière grasse. نديرو 120 غرام تاع la margarine باش تجينا بنينه. Donc كتبتوهم، نوتيتو كلش، مالا يلاه نبداو. Très facile. نروحو نبداو بالبيض تاعنا والسكر. En pâtisserie نقولوا on va blanchir. Blanchir. نديرو البيض مع السكر ونطلعوهم. نخليك ديري لي السكر نوال. عالية بزاف هذيك. Voilà. وفي المالح واش طيبنا نوال؟ كلش كاين traditionnel، تشخشوخه، سكسو، كيما قال رشته. شوف ليك artiste خدامه aussi. خدامه. ما شاء الله، maman. Oui. وتزيد الطيب من كلش. شتو المراة الجزائرية كيفاش كامله، الله يبارك. الله يسلمك. الله يسلمك. Wonder Woman نقول. ولا المراة. Wonder Woman. صح. عجبتني واحد la phrase مقبله تاع نوال اللي قالتها، قالت المراة الجزائرية c'est une Wonder Woman. Effectivement، المراة الجزائرية كاملة ومكموله من كلش، ربي يحفظها ويبقي عليها ستر. شوفوا الشاطره تاع نوال كيفاش خدماتو. هاي لك واش كنا نحوسو. قلت لكم ال mélange هذاك لازم يدوبلي voire يتريبلي de volume. هنا راه طلع، شوف كيفاش ولا بيض. علاش نقولوا en pâtisserie on va blanchir؟ هكذا واش نحوسو، السكر هذاك ينحل كامل مع البيض تاعنا. واش نديرو؟ نزيدو هاد le zeste de citron. نوال، ما تقصريش راسك، حطي غير هكا معاك نغسلهم. لا لا، قلت ندير شوفي هكذا. نوال شاطرة. Au moins. علي maniaque maniaque. إيه. نوال. Pas trop، لا لا. صح، هيا c'est bien. Méthodique peut-être. حطي voilà، méthodique هذه. هاو في l'évier حطي هذوك. Voilà. انا نروح ندير ال zeste تاع القارص ديالي. تاك، هكذا نروحو نزيدو pour accentuer le goût تاع القارص، نزيدو نديرو jus تاع القارص. Jus. Voilà، نديرو بشويه. Voilà، روحي ديري قسم غير، زيدي شويه، ça suffit. Ça suffit. زوج. نروحو نديرو les 65 غرام تاع la crème liquide ديالنا، هاي ليك. انا la crème عمري ما نستعملها. C'est vrai؟ لا في الطياب لا في ما تحبيهاش ولا؟ يعني le goût تاعها يجيني قوي. بالك تخدمي بها en grande quantité. كيما هنا ما نحسولاش، راح تمد لنا غير la légèreté، un petit goût بنين. D'accord، donc نديرو شويه. 65 غرام تكفينا هكذا، parfait. ناخذ spatule، spatule. شحال نحب هاد la spatule. ضيف لي جيني نوري له هاد la spatule، نقول له شحال نحبها. هو effectivement نحب نخدم بها. عندها. هنايا نخلطوا كلش هكذا. شوفي، ما كاين حتى حاجة de compliqué. اش قلت؟ هذا نخدموه deux tours de main. نروحو نديرو شوية تاع la vanille. عندك مغارف هنايا، ديري قيس une bonne cuillère. Une bonne cuillère. Voilà، نروحو ناخدو كاسرونه صغيره، تاك، وندوبو فيها واش قلت لكم من قبل، باش نشوف الا كتبتو ونشوف فيكم الا تبعتو. شحال ندوبو؟ 120 غرام تاع la margarine. Hop، ناخدو la balance. قولي لي les plats préférés تاعك تاع algériens، واش تحبي؟ انا سكسو، نحب كلش انايا، ناكل كلش. عندنا 70. نحب الرشته، نحب سكسو ب la sauce blanche ويزيدوا لها مع الاخر الحليب. المرقه. ايه، c'est une recette سكسو تاع لازم نعرف. المرقه قلعه بني عباس. صح. حنا نديروها، surtout les enfants يحبوها. طيب، مرقه بيضاء وفوق المرقه بيضاء نزيدوا الحليب من فوق. شوية شوية حليب. Il faut goûter. تجيب بنينه. هذه لازم ندوقوها. تاك، وفي les plats salés تاوعك اللي طيبيهم pratiquement هكذا le plus souvent، شنو هما؟ هما يكومونديو لي، كل واحد واش يكوموندي لي. واحد يكوموندي لي العدس، واحد افازين بركوكس، و d'autres c'est واسمو les choux farcis. اه، c'est bon les choux farcis، انا نحبهم. C'est يحبوا شغل le votre enfant يحبوه؟ لا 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 لا، دارنا. في داركم. عمي، عمتي. C'est bien ولا غير. يقولوا لي كي ديري les choux farcis عرضينا. باه، c'est bon ça. وكيفاش ديريهم؟ عطينا مرقه بيضاء، مرقه حمراء؟ مرقه بيضاء، لا لا، مرقه بيضاء بالحميصه. وكيما الظلمه، c'est la même recette. Le même principe. برك لازم les choux لازم نطيبوهم شوية باش ما يكونوش rigides، باش نقدروا ندوروهم ونديروا لها la farce بالروز وال الله يطيب، شتو بالك la viande hachée. ما يطيبوش ولا ها كامل شاطرين. Donc هذه نروح ندوبها. Voilà، شتي ال mélange شحال راهو شباب. Oui، j'ai envie de goûter يعني. شفتي هكذا خدام les gourmandes كيما انا، مانيش وحدي. هكذا نخلوها تذوب، mais ما نخلوهاش تذوب complètement parce que ما نسحقهاش سخونه. الا كانت سخونة راح طيب لي البيض et c'est pas le but. خلي la balance تاعي ونديرو la farine. تعطيني la farine هنايا، ميرسي، شكرا. تاك. هذه la levure chimique ما ننساوش لازم نديروها مع la farine. هايديك هكا هذا je débarrasse ونديرو نقص لها. راهي دوب. هاي الدوب. مالا خليني ندير الفرينة، قعدي معاها غير دوبيها غير بشوية، ما نسحقهاش دايبه كاملة. D'accord، نستعمل l'autre spatule. Voilà. J'ai pris n'importe laquelle هادي. معليش دوبي بيها برك. هكذا تاك. Et la maman ديالك واش تحبي comme plat اللي طيبة لك؟ قولي لي نوال. انا كي درنا تشخشوخه. واش من تشخشوخه؟ على بالك انا اللي يقول لي تشخشوخه ندوخ. هي دير تشخشوخه تاع الورق وديرها ماشي ديرها شغل ناشف، ديرها ناشفة. لا لا بالزيت. Non، الورق مسمن. ايه ما على بالكش كيفاش ديرها الورق والمرقه la recette و la sauce ديرها sauce rouge. حمراء. مالا تشخشوخه. مالا c'est تشخشوخه. ايه حارة تشخشوخه. تاك هكذا. انا واش ندير؟ درت la farine، نروح نخلط مع الفرينة، نخلط la levure chimique. Hop voilà، خليها تبرد شوية. طافيش باش تبرد لنا ديريها هنايا. Voilà هكذا. مالا هي تبرد، رواحي نخليك تخلطي la farine، انا ن débarrasser هادو. هاكي نوال. D'accord. وديري شوية موسكوتشو، شوية الكيك، شوية حلو الطابع. ندير في العيد c'est quoi ال gâteaux اللي ديريهم؟ Plutôt les gâteaux secs ولا traditionnels؟ Traditionnels. صح lesquels؟ المقروط. مقروط التمرة. المقلي. المقروط. كل مرة واش يكومونديو لي، قلت لك يكومونديو لي الدار. قولي ديرينا هكذا ولا تاع ال four ولا ما ينحلكش في المقله ويجيك الله الله. لا الحمد لله. C'est très bien. دوكا نديرو 200 غرام تاع فرينه تاعنا، c'est pas compliqué. هكذا. نوال جات طيب معايا اليوم، قالت لك انا ما نطيبش الحلو اليوم، دخلتها directement طيب الحلو. C'est très rare. Voilà معليش هاكي. دوكا هذيك la farine ندخلوها intérieur extérieur حتى تدخلنا في la pâte ديالنا. D'accord. انا ماذا بيا تعاوديها vu que وليدك يحب chocolat blanc. يموت على الشوكولا. اليوم c'est une exception، طيبتي حاجة حلوة مالا لو كان نعاودوها. هكذا. Déjà والله ça sent bon. شفتيه؟ وانا هنايا دائما la matière grasse تاعي la margarine نديرها à la fin. كي ندخل الزبدة ديالي هذه باش نعاونك غير شوية، انت بردي لي هذيك الزيت. D'accord. بسم الله. تاك هكذا. هنا تحبي تعاودي تعاوني روحك بال batteur، on peut le faire aussi، يقدر يعاوننا باش يحل لنا كامل هذوك les grumeaux. واش تقولي فيها؟ لو كانت تبداي ترمي لي la margarine غير بشوية بشوية يعني هكذا. لا لا معليش فرغي ما تخافيهاش. Let's go. يلا بسم الله. انا دوكا je dois la faire entrer في la pâte تاعي. روحي ما تخافيهاش، زيدي زيدي زيدي. ديري منايا باش ما نحرقكش. زيدي معليش ما تحرقينيش. تحرق تهضري قبيلات. شطح شطح كان كيما انا زوج ما نعرفوش نهضروا مليح. متفاهمه. شطح كان هكا. Pareil هكا. صح شطح كان هكا. C'est bon très bien. Serviette en Alger. Voilà كيما حنايا. بصح نحب القبيليه. C'est bien والله غير c'est bien. C'est une belle langue. Oui complètement. هكذا شوفي هذيك la margarine دخلتها كامل في الكيك تاعي. هكا هكا نعصروا شوية. Oui هكذا نكملوا كلش ما نخلو والو. هكا كتشمي في ريحه القارص نوال. راني نشم. شفتي هكذا directement. قولي صح est-ce qu'elle est compliquée؟ لا لا سهلة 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 مهله سهلة مهله. نروحوا directement نديروها في ال moule ديالنا. وشنو هنايا رايحة نخلي لها شوية. كم ديت ال moule هذا صغيور تاك parce que حبيتو شباب وانتي شابه قلت نخير لها moule صغيور هكا تاك. هذه اللي تبقى لي نديرها في des petits moules en silicone ونخليها طيب. هنا tu tapotes un petit peu باش نخرجوا هذوك les bulles d'air pendant une heure ساعة وانا نطيب غير شوية بس ما نطلعوا هذوك les bulles d'air. هنايا نحب نفهمهم قبل ما ندخلوها خلاص. C'est bien C'est bien. هنايا نفهم المشاهدين تاعنا ونوال كيف كيف. هنا انا مانيش حابة يكون عندي un cake avec un trait هنايا au milieu. هاي داقت ولا غير ندوق انا ثاني كريب. روعه. باش تشوفوا شحال مكراشين، كي انا كي هي دقنا la pâte خضراء. باش يجينا هذاك le trait au milieu، ناخذوا la margarine تاعنا ندوبوها، ناخذوا موس، on trempe الموس ديالنا وندخلوا tout autour. هذه l'astuce الاولى. La deuxième astuce, c'est que ناخذوا des morceaux تاع la margarine ونحطوهم tac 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 tac، on les dispose et on enfourne. كي نديروا الكيك تاعنا يطلع شباب وينحل لنا في الوسط. La petite astuce باش يجيكم الكيك تاعكم محلول لداخل، دوبوا مارغرين تاعكم، ديروا un couteau ولا un pinceau وتجوزوا كامل لداخل، ولا ديروا des petits morceaux هكا كامل مستفين وتدخلوهم لل four، يجيكم مفتوح وشباب. انا c'est pas le but، انا نحب نكون عندي un cake plat. دوك نحلوه. دوك ما ندير والو. Donc on va l'enfourner هكذا 180 درجه، يطيب de 30 à 40 minutes grand maximum، tout dépend ال four. C'est bon. انا ني حابه لو كان نوال تحب تغني لي حاجة ولا حويجه le temps que انا نجي enfourner هذا. يا الخير نو فوكني مطوانني، فوكني مطوانني، تجرى الحلول ازقم دفري ونني، ازقم دفري ونني، يوثو بحري لهنا يزوز هولا ونني، يا الخير نو. قبيلة هكذا يرفدوا هكذا وكيغنيو قبيلة، يديروا في راسهم القلة، يديروا في راسهم الطاطا واسمو تيطبالن. يضبالن. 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 هاي صحت لي يضبالن. انا نروحوا نبعثوه للفوق، نقيو شوية الحالة ونعاودوا نولوا ليهم باش نديروا un glaçage gourmand. Oui، يلا OK، بسم الله. Voilà، 180، tac، allez hop، بسم الله. تاو نروحو نبداو نديرو ال glaçage gourmand تاعنا، ساهل بزاف. انا درت du chocolat blanc وعندي هنا des amandes effilées، نقدروا ناخذوا كاوكاو ونرحيوه مدشش، نقدروا ناخذوا واش نحبوا ونديروا به واش نحبوا في اللوز، جوز، بندق، هادوما. يبان torréfié. Torréfié محمر باش يجينا بنين، باش ما يجيناش صامت. في ال four ولا في المقله؟ في ال four 150 درجه les fruits secs، 150 درجه، surtout الا كان لوز entier ولا جوز ولا pistache، 150، 10 minutes voire 12 minutes، pas plus. قسم يخرج برك les huiles ديالو ونحبسو باش يقعد كامل هذوك les saveurs. نوال واش تقولي؟ انا نبدا ال glaçage gourmand تاعي ونخليك تغني لي حاجه. انا نحب الاندلس، في الاندلس. ما يكون غير خاطر. عندك حاجة هكا واجده؟ خديتك sur le شمس العشية تصفار في الروض سالت، في الروض فاحت، اليوم سعيدنا، اليوم سعيدنا، نربح مزية بعد الكوس الراح في د العشية، في د العشية. ما يعطيك الصحة، الله الله عليك. Alors نروحو directement هكذا، اني معاك. ما درتش في بالي بلي تميلونجي كلش. C'est facile ونخليوه يسيل عليه هكذا tac. شوفي هنا كنا نحكو ونقصرو شوية شوكولا تاعي حكمت tac، ونخليه يسيل هكذا. ولي يسيل ناكلوه؟ Bien sûr، جبدي الغرفة ويلا ولا بيديك ويلا. بيدي يا اخي. Voilà، نخليوه يسيل هكذا، نديروه غير من الفوق tac. درنا له un glaçage gourmand، درنا les amandes torréfiées effilées، درنا لهم chocolat blanc وبدينا نفرغو من الفوق. انا نقول لكم نروح مع نوال نديرو glaçage تاعنا في الفريجيدير، نزيدو نتحفو شوية باش ندير لكم حاجة شابه ونعاودو نوليو. واش قلتي نوال؟ Oui، بالك تزابيو دوك نوليو. À tout de suite. نوال، انا حطينا طويبله simple كيما نتيا. شابه. الله يسلمك. Présentation هايله. الله يسلمك. Les aubergines farcies à la grecque، ودرنا فيها un cake بالقارص، glaçage gourmand، ساهل، ماشي حاجة compliquée. ومع les fraises. Voilà، هاي حبه فريزه، بصحتكم شلين نواله. باين. Voilà، donc انا نتوما اللي ما شفتوناش، انايا درت aubergines farcies à la grecque. رحنا la Grèce اليوم، طلينا شوية على الشميسه وطلينا على بلادهم، ورحنا درنا un cake au citron parce que نوال ما طيبش بزاف sucré، donc قالت لي راني رايحة نعاودو، c'est ça؟ صح. نوال، واش تقدري تقولي للمشاهدين ديالك والمشاهدين تاع سميرة تي في؟ شكرا للاستضافه. الله يسلمك. J'ai passé un très bon moment. الله يسلمك. يعطيك الصحه. شكرا للمشاهدين اللي يتبعونا، ان شاء الله عجبتهم وعجبتهم les recettes، c'est sûr. وانت c'est sûr ثاني. ونقول لكم الراي ديالك. لازم نقولوا الصح. De toute façon, merci beaucoup, je suis très honorée. هذا شرف ليك يعني. ليا شرف. اول مرة راني نجوز في سميرة تي في. Voilà، شرف لينا حنا ثاني. نقول لك يعطيك الصحه، و comme دائما ما نحبش نختمها هكذاك، الضيوف تاعي ن profiter فيهم حتى الاخر، وانتم ثاني على بالك نقولها قولي لها غني، قولي لها غني، تغني لنا حاجة باش هكا نختموا بها. ايه بايا، وكاين حكايه. انا نسقي لك. يا حسرة لك يا دنيا، فيك حكاية وحكايات، ساميني وقعد حدايا واحكيهم لي بثبات، علاش هكذا حقدا سمية ضلي تبدلي في الصفات، تعذبي فيا غير بشوية، عيت من عذابك بركات. تغني، يا الله يبارك. ما نغنيش، درت موسيقى صغيره، ما نحب mais ما عنديش une voix على كل حال. قلتي لي وليدك يحب البيانو. يحب البيانو، la guitare ما قدر لهاش، بهدلنا. كي يحب حاجة يقدر يتعلمها، كاع les enfants. En plus البيانو واش مليح فيه؟ يخدم le cerveau، المخ تاع الانسان. ال solfège. ال solfège، mais تانيك l'hémisphère droit et l'hémisphère gauche en même temps. شاطره، حافظه tout ce qu'il faut. جيتيني نعطيك un cadeau offert par le sponsor تاعنا ماني. ميرسي. ليك parce que غنيتي لي. يعطيك الصحة. Voilà، وقبل ما نزيدو نكملوها حنزيد نهبلها نوال باش نبداو ناكلو، ونزيد تغني لي حاجة صغيرة ونخليك tranquille. غنية تاع l'une de mes compositions. Voilà. ذا شو يقصد الوعور ذا لفز او بذي معروف، ذا شو يقصد الوعور ذا لفز وبذي معروف، وسيغ ضحكوخ ثلاثة مثال، وسيغ ضحكوخ ثلاثة مثال، تخيلك الباس وريت جاسي معروف أعزم، وريت جاسا حلوف يحذيق، وريت جاسو ونقوف. الله الله عليك، يعطيك الصحة يا نوال. الله يسلمك. Merci beaucoup. نقول لك بصحتك، يلا ندوق. بسم الله. مشاهدينا، نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحكم، ما تنساوش نتلاقاو في الحصة الجاية مع invité جديد، des recettes جدد وحكايات جدد. تهلاو في روحكم، تبقاو على خير، تشاو. سلامه. على خير.